السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير، يا هلا والله، مرحبا. بعطيكم هذه تجربة شخصية وكثير من الناس جربوها وممتازة وجربوا ونافعة. التهاب الحلق أو التهاب اللوز. أنا البارح سبحان الله عقب الغبار كأنه بدأ التهاب اللوز. اليوم يا الله بالعريبي اللوز مرة ملتهب والتهاب قوي. في طريقة مجربة نافعة بإذن الله تعالى. طبعا بعطيكم معلومة للفائدة. طبعا هذا فنجان عسل الطلح، أعصر عليه ليمونة أو نص ليمونة كبيرة، إن حطيت ليمونة بعد أزين. تخلطه لين يمزج وتاخذ منه ملعقة صغيرة أو نص الملعقة هذه مثلا طول اليوم، كل شوي تاخذ ملعقة تخلي دايم طعمه في حلقك، يعني كأنه حلاوة مص. مرات أنا نفسي لا جربته أحط لي فنجان، في الغالب يوم ما تجيني العافية يروح الالتهاب تماما. بس أهم شيء طول اليوم كل شوي ملعقة، كل 15 دقائق، ربع ساعة، نص ساعة، اللي ربي يقدرني عليه. يا أحطها في قارورة صغيرة أو تصير عندي علبة صغيرة، المهم أنا أتصرف، أو في قارورة موية صغيرة. الجدير بالذكر أن مرة من المرات كان التهاب قوي، جربت فنجان ما في فائدة، حطيت فنجان ثاني ما في فائدة، زودت الجرعة شوي بشكل أكبر، والله الحمد جابت نتيجة، مع أن نفس الشخص نفس العسل نفس الطريقة، فيختلف من التهاب لالتهاب. يمكن التهاب بعض يكون قوي يحتاج كمية أكبر. هذا فنجان بعد ما عصرنا فيه الليمون أبخلطه مع العسل وأوريكم شلون يطلع شكله. بيطلع مرة كأنه موية، كثافة العسل هذه كلها بتروح. هذا العسل بعد ما مزجناه لاحظوا شلون صار خفيف، أبدا ملعقة زي كذا بس، كأنه حلاوة مص، بس لا يخلف حلقك طعمه، كل شوي خذ ملعقة بإذن الله يعقم تعظيم مو بسيط. طبعا هذا التهاب اللوز. بإمكانك تضعها في قارورة الصحة الصغيرة، تصير في مخبأ كون طالع برا البيت، اللي صعب الفنجان تاخذه معك في كل وقت، تشرب لك مقدار غطاء تقريبا كل شوي. سائل يسأل يقول لازم عسل طلح؟ والله الطلح يتميز في هذه ويتفرد عن غيره، الطلح أو السمر أو السلم يتميزون فيها مرة.